Bonsoir الناس الكل. توا مروحة من الفرق متاع كافون، ربي يرحمه. نحب نقول لكم محلاها وقت اللي الناس يحبوك، محلاها وقت اللي تمشي وتخلي الناس يتذكروك بالخير، وتخلي الناس يحكيوا عليك بالباهي، وتخلي الناس يحبوك من الاخر بكل. محبة الناس ما تشريش بالفلوس، وكافون يحبوه الناس، ناس معروفين جاو، ناس مش معروفين، ولاد حومته الكل الكل، فماش واحد ما جاش وما ترحمش عليه. ودي حاجة مهمة برشا. ساعدك يا فاعل الخير. كنا باش نمشيو نخليو ورانا كان الحاجات اللي عملناهم كهو. وبالنسبة للناس اللي يقولوا الميت نترحموا عليه كهو، وكيفاش يا منال تقول نتفرجوا على كليبات، وانا نقول لكم زيدوا تفرجوا على كليبات وزيدوا اسمعوا غنايته، خاطر العائدات نتاع اليوتيوب هذاك من كل فلوس يمشيو لعائلته، وعلى خاطر هو خدم باش ينجم يخلي الناس تتفكروا بالحاجات الباهية، بالغنيات اللي نحن نحبوهم، بالكليبات اللي نحن نتفرجوا عليهم، وباش عائلته زادة تستفاد من الفلوس هذيكم. نترحموا عليه، اما زادة ما ننسوهوش، ونقعدوا نتفرجوا ونقعدوا ندخلوا.